والتاني بكرش. عايزك تصطاد قرش. التاني قال له ما افتكرش. راحوا الاثنين على كوبري ستانلي وما كرروا ياكلوا جلاتي. ولما قرر صاحبه اللهبل يمشي وطلع اللي كرشه اكبر منه واكبر من الكرسي وشكله هيبلع الكرسي. ولما صاحبه راح يشتري يصطاد قرش وخان صاحبه. قرش يا خاين خنتني، ربنا اخذ حقي. القرش اكلك واداك الميه السخنه.